راح تجينا داعش، وداعش الجديدة غير داعش القديمة. شلون؟ داعش القديمة الآن رجالها كبروا، بعد ما لهم خلق يحاربون. أما داعش الجديدة أولادهم، هذول أولادهم اللي قتلوا بالحرب، هذول اللي ما عندهم آباء الآن، اللي يربوهم شو يقولوا لهم؟ أنتم منو قتل آبائكم؟ الشيعة قتلوا آبائكم. لذلك احنا الآن عندنا وجود شبابي راح يستلم سوريا حاقد على الشيعة 100%، بحيث هذا اللي قالت الرواية أن هذا السفياني شعاره يا رب ثاري والنار، ما لي شغل بالنار، أنا أريد هذول اللي كتلوا آبائي وحرموني من حنان الأبوة، يا رب خليني أدرك بثأري منهم ووديني الجهنم. ذا هذا الآن راح يصير. الآن الجيش الذي راح يجينا بعد بشار هو هذا الجيش. شو محضرين له؟ إيه طبعا احنا محضرين الى جيش الحسين سلام الله عليه، محضرين الى جيش عاشوراء، محضرين الى جيش الحفاي بايام الأربعين. طبعا المسلمين البقية شو محضرين؟ باكو، كل شيء باكو. لذلك الان شنو راي السنة المنصفين؟ شو يقولون؟ يقولون الشيعة هم اللي نصروا، الشيعة هم الصادقون.